هنتكلم النهارده كده سريعا عن الميد ترم بتاع البروجكت بتاع الزلازل. في المشروع ده طالب مننا ان احنا نحسب التأثير الزلزالي بتاع التايم هيستوري، سواء كان من ديسبيسمنت او شير على عمدان للشير فريم ده. تمام، سواء كان بادهام الانتجرال او عن طريق الفاينايت اليمنت اناليسيز، سواء كان ايتابس او ساب. تمام. الشير فريم اللي معانا ده بيتكون من 3 ادوار. ارتفاع الدور الواحد 5 متر وعرض الباكيه الواحده 5 متر. بيقول لك ان ده دامبد فريم، نسبه الدامبنج فيه 5%. ومديك احمالك طبقا للبنش نمبر بتاعك، سواء كان في كل دور، يعني البنش نمبر كامل، في الدور اللي فوقيه 75%، في الدور اللي فوقيه 50%. بيقول لك بعض الملاحظات ان تقدر تاخد الايجن فاليوز والايجن فيكتورز بتاعتك اثناء الحسابات المانيوال اللي انت هتكملها بعد الساب، من الموديل نفسه، يعني اللي انت هتكريته. وان العمدان attached to the ground طبقا للزلزال بتاعك. النقط دي هنتكلم بيها باستفاضه اثناء الحسابات المانيوال بتاعنا. ومديك ان الاي بتاعت المنشأ بتاعتك 3 مليون طن بالمتر سكوير، والقطاع بتاعك 1 متر في 1 متر بالنسبه لكل الاليمنتس اللي عندك، سواء كان كمرات او عمدان. بيقول لك هنا ان الانيرشيا بتاعت البيم اكبر بكتير من الانيرشيا بتاعت الكولم. تمام، وان الوزن سواء كان بتاع البيم او الكولم هنعتبره بصفر، هنتجاهل اوزانهم، ما يهمناش دراسه وزن المنشأ معانا اثناء حسابات الزلزال. بيقول لك انك هتفرض الماس طبقا للاحداثيات الجلوبال وعلى الجوينتس. الكلام ده كله هنشرحه باستفاضه اثناء ما هنشتغل. بيقول لك ان المعادله اللي تحت دي، ان الاكسلريشن زائد الاوميجا سكوير في الديسبيسمنت بتساوي جاما في الجراوند اكسلريشن، في سرعه في عجله الجاذبيه. ومدينا مجموعه من الزلازل، كل سيكشن من 9 سكاشن هشتغل بالزلزال. البشمهندس بعت لنا ملف مضغوط في ال7 زلازل دول. الناس للاسف فاكراهم من فيديو، هم مش فيديو، لا هم دول زلازل. كل سيكشن هياخد زلزال من دول. طيب هننتقل للساب عشان نبتدي نشوف احنا هنشتغل ازاي. هبتدي كريت نيو موديل. شغل الوحدات بتاعنا هيكون بالطن والمتر، دي اهم حاجه. طيب هنبتدي هنشتغل على 2 دي فريم. نبتدي ان احنا نحط بقى ابعادنا ومعطياتنا. والله عدد الادوار كام؟ 3 ادوار. ارتفاع الدور الواحد كام؟ 5 متر زي ما كان مديهولنا. عدد الباكيات كام؟ عدد الباكيات اللي هم دول، ادي باكيه وادي الثانيه، دول باكيتين. طب بس احنا عندنا باكيه واحده، اوكي خليها باكيه واحده. عرض الباكيه كام؟ عرض الباكيه 5 متر. طبعا مش عايزين نستخدم اي احداثيات تانية او اي جريدات تانية. طبعا مفيش قطاعات احنا نعرفها، احنا ممكن نعرف، بس انا بحب نعرف من جوه القطاعات، يعني احنا نديفاين من قلب الموديل ذات نفسه. طبعا نحط الرياكشنز بتاعتنا عشان يكون في يعني يكون في سبورتات وهكذا، ونقول له اوكي. هيبتدي يكريت لك الموديل. فنفتح الواجهه 2 دي بس ونفكنا من 3 دي، نقول له ديفاين ماتيريال. هنعرف الماتيريال بتاعتنا. احنا هنعدل على الماتيريال اللي اسمها 4000 بي اس اي، فنقول له موديفاي وشو ماتيريال. تمام، نتاكد ان وحداتنا برضو بالطن والمتر، ونعدل الاي. ده بس اللي هنعدله في قلب الماتيريال بتاعتنا. والاي كانت بتاعتنا ب 3 مليون. تمام، 3 مليون. ونقول له اوكي. نعرف القطاعات بتاعتنا. لو متذكرين القطاعات بتاعتنا كانت متر في متر، سواء كان الكمر او العمدان. فنقول له اد نيو بروبرتي كونكريت ريكتانجلر، ونسميها اول حاجه كولوم. نقول له متر في متر، ونفتح الموديفايرز عشان نعدل شويه حاجات. هو كان قايل لنا ان احنا نتجاهل وزن المنشأ معانا في الحسابات، فهنقول له ان الماس بالنسبه للعمدان بصفر،
وبالنسبه للويت برضو بصفر، ونقول له اوكي. اوكي، هناخد من الممبر ده، من السكشن ده، هنعمل له كوبي ونسميه بيم. نقول له سيت موديفايرز عشان نعدل حاجه كمان. لو نفتكر هو كان قايل لنا ان الانرشيا بتاعت البيم اكبر بكتير من الانرشيا بتاعت العمود، فانا هكبرها بالزياده، فمثلا هضربها في 10 to power 10. كبرتها 10 to the power 10، يعني رقم كبير جدا، ونقول له اوكي. كده احنا عرفنا القطاعات بتاعتنا. نيجي بقى نعرف، يعني نعمل اساين للقطاعات دي على المنشأ اللي معانا. نختار العمدان بتاعتنا اهي، ونقول له اساين فريم سيكشن، ونقول له كولوم، وادي الكولوم اتعرفت اهي. نختار الكاميرات ونقول له بيم، وادي عرف الكاميرات. نيجي نغير بقى السبورتات دي. السبورتات دي كان مديها لنا في البي دي اف فيكسد، فاحنا هنروح نغيرها لفيكسد، فنقول له assign joint restrain fixed كده. اوكي تمام. نيجي بقى نعرف حاجه اسمها الجوينت كونسترين. وما هو الجوينت كونسترين؟ الجوينت كونسترين ده احنا عايزين نسمح للجوينتات بتاعت الفريم دي للحركه في اتجاه اكس وزد. ادي محور اكس وادي محور زد. طيب هنروح نعمل assign joint constraint. تمام، مش هنلاقي حاجه نعرفها. طيب نقول له ايه؟ define joint constraint. فهنعرف 3 joint constraint جداد، فنقول له add new constraint. ادي اول constraint، بس احنا عايزين نسمح بالحركه في اتجاه مين؟ اكس وزد بس، يبقى الباقي مش عايزينه. نقول له اوكي. كمان constraint نسمح بالحركه في اتجاه اكس وزد بس، والباقي مش عايزينه. نقول له اوكي. كمان واحد في اتجاه اكس وزد بس، والباقي مش عايزينه. نقول له اوكي. تمام، ونقول له اوكي. نيجي بقى نعرف الكونسترينتس دي على الجوينتس اللي معانا. نختار اول دور التو جوينتس بتاعه، نقول له بادي 1 وابلاي. كده اتعرف. نختار تاني جوينتس معانا ونختار بادي 2، نقول له ابلاي. نختار تالت جوينتس معانا، سوري هو ما تعرفش اللي فات، ما دوسناش ابلاي. كده اتعرف اهو. نختار تالت تو جوينتس ونقول له ابلاي. كده احنا عرفنا الجوينت كونسترين لكل دور. لو رحنا اتاكدنا كده، اقول له واخد بادي كونسترين اسمه بادي 3، هنا واخد كونسترين اسمه بادي 2، وهنا واخد كونسترين بادي 1. تمام. نبتدي بقى احنا نقصين الحمل بتاعنا. الحمل بتاعنا هو اتمثل في انه هيكون على الجوينتات. هندرسه، احنا عايزين ندرس الحمل في الاتجاه بتاع اكس بس، عايزين ندرس تاثير للحمل في اثناء الزلزال في اتجاه اكس. فهنقول له جوينت ماسس، assign joint masses. تمام. احنا معانا الماس وليس معانا الويت، ولا معانا مثلا الفوليوم بتاع الوزن، الفوليوم اللي احنا اللي هنعرفه مثلا وفي كثافه. احنا معانا الماس دايركت. تمام. فهنقول له هنعرفها في اتجاه الجلوبال، في اتجاهات الجلوبال اللي هي اكس وواي وزد المتعارف عليها، وليس في اتجاهات اللوكال بتاعه الممبر. تمام. نرجع للبي دي اف اللي اداهولنا، وكان مدينا ان الماس لكل دور حسبه في البنش نمبر. طيب انت هنا البنش نمبر كامل، ان 75% من البنش نمبر، 50% من البنش نمبر. طيب كل جوينت هتاخد نص الماس بتاع الدور. يعني انا لو خدت مثلا بنش نمبر 28 ونفترض يعني، فهنا 28 الجوينت دي هتاخد نص ال 28، والجوينت دي هتاخد النص الثاني بتاع 28، يعني كام؟ 14 و14. فهنا 14 لكل جوينت في اتجاه اكس، بوزيتيف اكس. تمام، مش هتختلف بوزيتيف او نيجاتيف، كده الزلزال رايح جاي. وتقول له ابلاي، وعرف لك 14 على كل جوينت. تمام. نيجي للتو جوينتس دول. الماس كان في الدور ده 75% من البنش نمبر، يبقى 21. يبقى كل جوينت من دول هتاخد 10 ونص، نص ل 21 ونص ل 21. نقول له ابلاي. كده الدور ده وزعنا عليه الحمل.
اتجاه اكس. يتبقى لنا الدور الاخير، كان الحمل في الماس في الدور ده 50% من البنش نمبر بتاعك، يبقى كل دور، يبقى الدور ده ليه 14، تمام، الماس بتاعته 14، كل دور هياخد 7، كل جوينت هياخد 7، ونقول له ابلاي. كده احنا خلصنا المنشأ بتاعنا مع عليه من احمال وقطاعات وعرفناه. نيجي بقى نعرف الزلزال بتاعنا. قبل ما نعرف الفانكشن بتاعت الزلزال بتاعنا، عايزين نعرف حاجه اسمها الماس سورس، وهي نسبه الكتله المشاركه للمنشأ في الزلزال. احنا بس هنشيك عليها، نقول له موديفاي للماس سورس اللي هي الديفولت بتاعت البرنامج، ونشوفها، نتاكد انه واخد الماس سورس من وزن المنشأ والاديشنال ماس. بس انت كنت قايل ان وزن المنشأ احنا عاملينه بصفر، احنا عرفنا القطاعات ان الماس والويت بتاعها بصفر. اقول لك ماشي، احنا بس حاطين اديشنال ماس على الجوينتس، نقول له اوكي خلاص، يبقى احنا كده في التمام، نتاكد بس منها. طيب نروح على ديفاين، نعرف بقى الزلزال بتاعنا فانكشن. فهنعرف الزلزال بتاعنا ما هواش كيس من الموجوده معانا، سواء كانت تريانجلر او ساين ويف او سو توث، لا احنا معانا زلزال جيفن عايزين نعرفه. ده من ضمن الملفات اللي الباشمهندس فروم فايل، ونقول له ايه؟ اد نيو فانكشن. انا عايز فايل جديد انا اللي ادخله لك، تمام، اد نيو فانكشن. والله انا عايز اسميها مثلا تايم هيستوري، واروح اقول له ان الملف ده على هيئه زمن وفانكشن، تمام، ونقول له براوز، واروح اجيب الملف اللي انا هشتغل بيه، تمام. فنقول له ادي المكان اللي فيه الملفات، مكان ما انت مسيبه يعني. وانا كنت مثلا سيكشن 7 طلع من نصيبي ان انا اشتغل بمورجان هيل. طيب ادي مورجان هيل، اقول له اوبن، مبروك عليك الزلزال اتعرف، تمام. طيب قول له اوكي، كده انت عرفت الزلزال الفانكشن بتاعته. نيجي نعرف بقى الحمل الزلزالي ذات نفسه. انت كده عرفت فانكشن، ما حطيتش حمل زلزالي على المنشأ ده، فنبتدي ان احنا نحط الحمل الزلزالي، نقول له ديفاين لود كيس، ونروح نقول له اد نيو لود كيس، ونقول له انها تايم هيستوري، ونقول له عايز اسميها مثلا تايم هيستوري برضو، تايم هيستوري مجرد اسم يعني، عايز مثلا تسميها مورجان هيل، اي حاجه يعني مش هتفرق كتير، تمام. نبتدي ان احنا نعدل بقى في النوع بتاع الحمل ده، نقول له هو الحمل ايه؟ ده اكسلريشن، تسارع في اتجاه يو 1 فعلا. هناخد الفانكشن انهي بقى؟ احنا كنا هناك في تو فانكشنز متعرفين ديفولت اللي هي رامبث يونيفيث، لا احنا هناخد التايم هيستوري اللي احنا معرفينها، تمام، ونقول له اد. كده احنا عرفنا الحمل الزلزالي بتاعنا. نيجي هنا بقى نشوف شويه حاجات. هنا number of output steps والاوت تايم ستيب سايز. يعني ايه؟ لما كنا فاكرين نشتغل بالدهام الانتجرال، كنا بنقسم الزلزال اللي معانا الكيرف بتاع الزلزال لمجموعه من الستبس ليها مده. لو انت رحت فتحت وبصيت على الزلزال بتاعك، يعني خلينا نبص على الزلزال بتاعنا كده، يعني نقفل دي مؤقتا ونرجع لها تاني. لو رحنا بصينا على الزلزال بتاعنا، وادي مورجان هيل، الزلزال بتاعك لو كنا بصينا لو كنا فاكرين الكيرف كان اشتغل يعني اكبر قوه من الزلزال كانت في اول فتره، ولكن برضو كان في ستيل حركه زلزاليه وتاثير زلزالي في باقي التايم. طيب نبص هنشوف هو واخد كل قد ايه، واخد كل 0.005، تمام. طيب ننزل نبص تحت كده، هو لغايه تايم كام؟ لغايه تقريبا 30 ثانيه، تمام. طيب يبقى 30 ثانيه في على كل 0.05
ماشي، ممكن تاخدها بنفس التقسيمه، الملف بتاعك مبعوث يعني بنفس الملف بتاعك، او ممكن انت تقسم تقسيمه جديده. ممكن تعتبرهم انها 30 ثانيه، 30 خطوه، سوري 300 خطوه، كل خطوه بوينت 1. ممكن مثلا تعتبرهم 600 خطوه، كل خطوه 0.05. ممكن تعتبرها اقل. طبعا كل ما كبرت كل ما زادت. ولا مثلا انا هاخدها 300 خطوه، كل خطوه بوينت 1. كده زادت تقريبا غطت الزلزال كله. طيب هنا نبص على حاجه اسمها المودال دامبنج. دي كانت الدامبنج ريشيو اللي مديها لنا 5%. باي ديفولت الساب والإتابس بيبقوا معرفينها ب 5%. حابب تعدلها ممكن تخش تعدلها عادي، مفيش اي مشكله، بس هي 5%. سيبها زي ما هي ونقول له اوكي. كده احنا تقريبا خلصنا كل الداتا اللي احنا هندخلها للساب او الإتابس عشان يعرف الزلزال ده وندرس الزلزال على المنشأ. يتبقى لينا حاجه واحده، وهي ان الساب يتعامل مع المنشأ ده في البلان اللي احنا شايفينه في بلان اكس زد بس. انا مش عايز اتعامل في ال 3 دي. لو اتعاملنا معاه في 3 دي هتلاقي الزلزال ليه تاثير برضو، انه عمال يروح ويجي كده. لا احنا عايزين بس مجرد انه يتعامل مع المنشأ في البلان بتاع اكس زد. فنقول له انالايز سيت اناليسيس اوبشن، والله خلي لي التعامل في اتجاه اكس زد بس. اقول له ماشي اوكي، ونقول له رن. هترن ل 3 كيسز، ده الموديل والتايم هيستوري. تمام. وتقول له رن ناو، هيقول لك سيب لي. وليكن هسيب مثلا انا على ملف قديم واقول له سيف. اوكي سيف. A few moments later. هو كده انتهى من الرن خلاص. نشوف كده الديفورمت شيب بالنسبة للموديل. حالة الموديل مثلا، طب المفروض 3 مودز، 3 مودز اوف شيب. ليه؟ لان كان 3 مالتي ديجري اوف فريدم سيستم. لو احنا فاكرين ان كان دور واحد ليه حركه واحده، لو دورين يبقى هنلاقي 2 مودز، لو 3 هنلاقي 3 مودز. هو ده فعلا هنلاقي هنا 3 مودز، مش هنلاقي اكتر من 3. ده اول مود، تاني مود، تالت مود. تمام. لو رحنا للتايم هيستوري، التايم هيستوري ده هيدرس مع كل ثانيه، مع كل ستيب اللي انت عاملهم، حركه الزلزال عامله ازاي. تمام. كل ستيب بحركه. طبعا ده على مدار الزلزال كله لغايه ال 300 خطوه ما يخلصوا. احنا ما يهمناش الديفورميشن على مدار الزلزال، احنا اللي يهمنا ايه؟ هي حاله الموديل. تمام. هنبتدي ان احنا ناخد منها ارقام عشان نشتغل بيها في المانيوال كيس. طيب قبل ما ناخد الارقام دي ونحول على جزء مانيوال، عايزين بس نشوف حاجه هنا. هنقول له ديسبلاي شو بوت فانكشن. انا عايز اخلق علاقه كيرف، يعني الكيرف ده هيكون علاقته مع التايم هيستوري. واقول له define plot function، عرف لي فانكشن جديده. ايه هي الفانكشن؟ انا مثلا عايز joint displacement force، عايز ادرس الديسبيسمنت والفورسز اللي حصلت على جوينت من الجوينتات دي. فاقول له joint واقول له add a function. فهلاقيه بيطلب مني الليبل او الاي دي بتاع الجوينت دي. هقول لك عايز تدرس لها ايه، هقول له مثلا displacement في اتجاه اكس. طيب نرجع نشوف كده الجوينت اللي احنا عايزين ندرسها ارقامها كام ونشوف الحوار ده. طيب نجيب الانديفورمد شيب، وهنلاقي ان الجوينت دي رقم 2، الجوينت دي رقم 3، والجوينت التي يليها رقم 4. تمام. نشوف بقى الجوينتس دي خدتها ما خدتهاش. هي اللي سيمتريك مع الجوينتس اللي جنبها. تمام. طب الجوينتس تحت دي ما درسناش ليه؟ والله دي فيكسد، يعني الحركه فيها بصفر، فمش هتلاقي لها ديسبيسمنت خالص. تمام. نقول له F12، اختصار القائمه اللي احنا فتحناها من شويه F12. فنقول له define joint displacement force add plot function، يبقى joint 2 وjoint 3 وjoint 4، وتقول له اوكي. كده هو عرفهم لك. تاخد كل واحده عايز تشوف الديسبيسمنت بتاعتها على مدار التايم هيستوري، تقول له display
وده الديسبيسمنت للجوينت بتاعتك على مدار التايم هيستوري، على مدار ال 30 ثانيه هم. طيب عايز اشوف التانيين معاهم. طبعا لو حطيت هنا هيعرض لك كله جوينت 2 جوينت 3 مع بعض، هتلاقيهم جوينت 2 جوينت 3 يعني خلينا عملنا زوم هتلاقيهم متداخلين في بعض من راسم الكيرفين مع بعض. طب انت عايز تظهر كيرف واحد، خلاص بترجع وتشيل جوينت 2 وتقول له ديسبلاي جوينت 3 لوحدها وهيظهر لك جوينت 3. تمام. طيب عايزين بقى نشوف الشير على العمدان مع التايم هيستوري. طيب نقول له اد ديفاين بلوت فانكشن يعني جديده، ونقول له فريم فورسز وتقول له اد. ستيل هيطلب منك برضو الاي دي بتاع الاليمنت ده، وهتقول له انت عايز تدرس ايه، هل عايز تدرس اكسيال فورس، تورشن، شير، مومنت، اللي انت عايزه. تمام. فهنرجع نشوف الاي دي بتاعت العمدان دي، هنلاقي هنا فريم واحد ليبل رقم واحد، واللي فيه 2 واللي فيه 3. تمام. فهنرجع نقول له ديفاين، هنعمل لهم ديفاين، نقول له ديفاين لود فانكشنز فريم فورسز، ونقول له اد لود فانكشن شير، يبقى فريم رقم واحد شير 2 نتاكد انها شير 2 نقول له اد فانكشن جديده، نقول له فريم 2 شير 2 نقول له اد فانكشن جديده في رقم شير رقم 3 فريم رقم 3 شير 2 نقول له اد ونقول له اوكي ونقول له دن. ليه ما عرفناش دول كمان؟ نستيل برضو دول سيمتريك مع دول، فمالهاش قيمه ان احنا ندرسهم، يعني يكفيك الثلاثه دول. عايز تظهر الشير فتقول له ادي الشير بتاع فريم واحد، اعمل لي ديسبلاي كده نشوف، وده الشير على فريم واحد. تمام. كده بالنسبه للجزء بتاع الساب احنا كده خلصنا. طيب عايزين بقى ندرس الدهام الانتجرال. طيب احنا عشان ندرس الدهام الانتجرال لما ننشأ ده تايم هيستوري يعني بطريقه الدهام الانتجرال، للاسف مش هنقدر نشتغل من الصفر من البدايه ان احنا عن طريق شيت اكسل ونحسبها كده، لان هنا كان 3 ادوار، هنا 3 ادوار، واللي معانا الشتات اكسل القديمه اللي معانا كانت دور واحد بس. يا باشمهندس قال لنا تقدر تاخد الايجن فاليوز والايجن فيكتورز بتاعتك من قلب الساب.